اهلا بكم اعزائنا المشاهدين. فيديو اليوم مختلف نوعا ما. اليوم اجاني box من الصديقة ام مصطفى مثل ما قاعد تشوفون، والاسم الشركة والكريمات اللي دزت لي من عندها هي اسمها دسيم، هم يشتغلون بيها. طبعا كل الكريمات راح احكي عليها الموجودة اللي بال box. كاتبت لي هنا card، شكرا. كل واحد راح احكي عنه واحكي لكم شنو التفاصيل. وهذه الشركة موجودة، الشركة الرئيسية هي كندا، وافرعها اللي متوفرة هي امريكا واوروبا وحتى بالعراق. تقدرون تدخلون على المواقع، راح اخلي لكم اياها اسفل الفيديو وبصندوق الوصف وتشوفوها ان شاء الله وتعجبكم وتجربوها. هاي الكريمات اللي جتني، راح نشيل بس الاغراض من الطاولة. هذه مالتهم ال card وال box نفسه، راح نشيل وراح نحكي لكم عن كل منتج اللي دزت لي اياه. هسه بس دا اشوفه شنو هو، خاطر نحكي شوية عن على كل box اللي دزته هو، الكريمات منها والشامبو، اشياء كلها طبية وما بيها مواد اخرى. يعني دخلت على جوجل وشفتها كلش زين وبيها كل شيء يعني موجود مثل ما قاعد تشوفون. هذا اني فتحت ال box وقريته هيك، يعني من ال box مالته. هو السيرم يستخدم للشعر، يقوي الشعر ويطول الشعر ويمنع التساقط ويحميه ايضا. هذا تستخدمه ورا الشامبو مالتهم، الى الشامبو هذا. هذا هنايا primer للوجه، يحمي الوجه، وكذلك بمواد طبية يمنع النمش والشغلات يعني مال شمس. اما هذا هو مزيل العرق كلش زين ويمنع الشعر ما يطلع بسرعة، ريحته كلش طيبة. اما هذا هو كريم للايد، الايد مرات لما تصير يعني مثلا عمر يعني يكون كبير او بدون، او مرات من الشمس يكون بيه مثل النمش، هذا كله يساويه ويعدله. اما هذا اخر واحد هو بنفس الوقت شامبو و conditioner، هو نفسه البلسم، يعني اثنين بواحد. بالبداية تسوين بالشامبو وبعدين بهذا القطرات اللي قلت لكم عليها مباشرة وياها. كل زين المجموعة وعجبتني. دخلوا انتو وشوفوا شنو حابين تشترون او تشوفون او تستفادون حتى من نفس الشركة اللي هي هذه موجودة. افرحها ذكرت اني وراح اخلي الروابط. اتمنى ان شاء الله تعجبكم وزوروهم. bye bye، السلام عليكم، شكرا.